يعني كمان البطاريه يا جماعه ما حدش يتجاهلها. ناس كتير بتصل بينا العربيه عندي وصلت عملت توصيله او العربيه وقفت بالاخص في الاماكن اللي فيها رطوبه، ورحت جيت ادور العربيه ما دارتش، رحت عملت توصيله فالعربيه قطعت دواره مش عايزه تدور معايا. العربيه دارت بس مفيش اكسلاتير. فبنقول يا اخوه الافاضل خلي بالكم الاماكن اللي فيها رطوبه البطاريه معرضه ان هي تنام معاك. فاحنا بنقول لا قدر الله البطاريه نامت منك، وارد انت رحت مكان مثلا فيه رطوبه عاليه فالبطاريه بتنام نظرا للمكان اللي فيه رطوبه فالبطاريه بتنام معاك. فبنقول اخوه افاضل البطاريه نامت منك تبدا تعمل توصيله الموجب مع الموجب والسالب مع السالب. يا ريت لو هتعمل توصيله من اي عربيه تكون عربيه ملاكي يكون الفولت بتاعها 12 وليس 24 زي الاتوبيسات والجرات الثقيله بالاخص اللي بتسافر الناس اللي بتسافر الصعيد ما يكون عنده عربيه نامت منه او البطاريه نامت منه يروح يوصل من الاتوبيس او يوصل من عربيه الامبير بتاعها او الفولت بتاعها 24 فولت. ما ينفعش نهائي. تيجي معايا اوريك البطاريه. ادي البطاريه اهيت. انا جيت ادور العربيه بتاعتي لقيت البطاريه نامت. ده الموجب اللي هو على البطاريه مكتوب كلمه موجبه، وده السالب على البطاريه مكتوب كلمه سالب. انا جيت ادور العربيه ما دارتش معايا، اروح جايب كابل بطاريه لو وصل بطاريه من عربيه ثانيه واروح موصل الارضي اللي هو السالب ده بسالب العربيه الثانيه الدايره، واروح موصل الموجب ده وموجب بتاع العربيه الثانيه واعمل توصيله وابدا ادور حذاري ثم حذاري ثم حذاري. ناس كتير بتتصل بينا، انا رحت مثلا سافرت الساحل او الغردقه او مرسى مطروح وسبت عربيه وجيت ادور العربيه ما دارتش، عملت توصيله البطاريه العربيه دارت بس مفيش اكسلاتير، العربيه مش عايزه تدور، وطبعا ده بيخش في مشاكل جامده جدا. العربيه مش عايزه تدور الكنترول طار. دي حاجه ثانيه كمان واحد مسافر الصعيد يعمل توصيله من اتوبيس او توصيله من عربيه من جرار عربيه 24 فولت كل كنترولات العربيه بما فيها الكاسيت نفسه بيطير.